ارفع راسك. شنو اسمك؟ سيدي اسمي محمود مشكور مطشي. تعرف شنو تهمتك ولا لا؟ اي سيدي. ليش جابك الجماعة هنا؟ سيدي جابوني هنا محشر. محشر. شنو معنات هاي الكلمة؟ طيب ضروري؟ احكي. سيدي بس سيدي انا اقول لك الناس اشوف لما يعني المحشر طب بالنص يخوط براحته يعني. شو تسوي بعدين؟ سيدي مثلا اشوف واحد لابس قميصه حلو مرتب، هاي هذا يعني بيه خوش صرف، انعزل بيه، انفرد بيه. ايوه بعدين؟ سيدي انا اقول لك اعزمه اروح المطعم، اول شيء انا اوكله مني حتى أأمن له الوضعية. زين. سيدي بعدين ابيس بيه، يعني اظل شهر اخليه يصرف عليه. يصرف عليه، وانت بلوشي ما شايل ولا ربع وياك. سيدي هي هاي سنة الحياة. ما تستحي. سيدي ليش استحي؟ يعني اكل ببلاش. اكل ببلاش؟ ما تشتغل انت؟ لا سيد حرام. حرام؟ اللي يشوفك تمشي ويا اهل المعارض، تمشي ويا اهل قطاع الاراضي، اللي يشوفك يقول فايق هذا. سيدي خلنا اسولف لك موقف. اي وين الاطباء هم تمشي مو؟ سيدي كان شلون يعني يصرف لي او البلدية غير الطبيب. خلي تفيدك هاي تصرفاتك، بس ياخذك المعتقل. سيدي قبل لا اروح المعتقل موقف بس اسولف. احكي. لا ما اسولف. احكي بسرعة. سيدي عندي صاحبي من كثر ما يقطون به جسمه يحكي. سيدي مرات اذا ما حد يقطه يودي رصيد من الواتساب لنفسه هيك. قلت له امشي للمطعم، عندي شوية معاملة امشي وياي. قالوا رحنا للمطعم سيدي، يعني المطعم سيدي نزل، قال لي قلت له راح انزل كل شيء، قال نزل، قلت له نزل انا راح ادفعهم. سيدي نزلنا كل شيء هاي وجانا اتصال، ها ابوك مات، مو ابوي مات، وفرت ورحت. سيدي خطيه هو سجنوه وانا ابوي انتاني بالباب كذب سيدي، لا لا ما في ولا شيء.